شوف، اكو شغلات لازم كلنا نتفق عليها، الكل بدون استثناء. اول شيء، بعد ماكو انشيلوتي، لا لا لا، ماكو فاسكيز، ماكو مندي. ريال مدريد اصبح فريق مرعب، ريال مدريد اصبح فريق متكامل، ريال مدريد يريد يربي اوروبا. هاي خلصنا من عندها. ثاني شيء، كيليان امبابي افضل لاعب بالعالم وبعيد كل البعد عن المركز الثاني، ان كان هالاند، ان كان هاري كين، ما اعرف منو. المهم، كيليان امبابي مرعب، هداف الكون، مرعب. ثالث شيء، بيلينغهام لا يقارن باي لاعب وسط بالعالم حاليا. لا، ما تقارنه بالحاليين، لا، تقارنه باساطير مثل كرويف، خوليت، هاي الاساطير اللي عندها كره ذهبيه، لان نفس style هم، لاعب متنوع، لاعب خط وسط متكامل، بسم الله ما شاء الله. والثالث بان ريال مدريد وحيدا بالصداره، ريال مدريد بصداره الدوري الاسباني.